هذا فيديو غادي نحلو فيه واحد المشكل ديال la boîte canette، انه فاش كنبغيو نزيروه، اننا نزيرو الخيط ديالنا ديال ال surjet، فاش كنركبوه بحال هاد الشكل وكناخدو الطورنوفيس ديالنا كنبغيو نزيروه، اننا نريغلو الخيط ديالنا باش في ال réglage ديال الخيط العادي اللي غادي يجيو فيه فيديوهات مقبله كنلقاو فيه المشكل وكنضطروا نشريو واحد اخر. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نصلحوه ما امكن، باش الا كان عندكم مازال جديد ما ترميوهش. بقاو مع الفيديو الاخير، ديروا اشتراك اللي كيشوف القناة لاول مرة، اشتراك، تفعيل الجرس باش يوصلك الجديد وتستافدي الا كنتي مهتمة بالطرز والتطريز وباغا تعلمي. مرحبا. بالنسبة لهذا la boîte canette، وهو انه فاش كتزيروه ما كيبقاش باقي يتزير. فاش كتركبوا الخيط ديالكم هذا ما كيبقاش مازال يتزير، وحتى الا زيرتوه كامل حتى الحد ديالو كتجبدوه كيبقى باقي مرخوف ما كيتزيرش، مع انه خصنا الا زيرناه انه يخرج بصعوبة، ولكن هذا لا، ها هو واخا زيرتو ما كيتزيرش. في هذا الفيديو غادي نديرو فيه الطريقة شنو هي كنديرو ليه، هو اننا اولا كنصوبوه في واحد البلاصة اللي بحال هكا بحال المرمى، حيت الفيسات ديالو او فوق شي بلاصة، لاننا غادي نتاكدوا انه les vis ديالنا ما يتلفوا ليناش، حيت كتعرفوا هادو فيهم les vis رقاق بزاف وصغار، يعني في اي لحظة الا تلف لكم راه تقدروا ما تلقاوهش. ها هو كيف كتشوفوا صغير بزاف، وهذا الاخر اصغر منه. هذا هو الصغير اللي حنايا في ال réglage ديال الطرز بطبيعة الحال راه ما كنقيسوش فيه. هذا فاش كنزيروه كيبقى مزير، هذا الصغير هذا اللي دابا انا كنحل كيبقى كيف ما هو. ها هو كيف كتشوفوا صغيور وكيتحل لينا بحال هكا. هذه اللي كتكون هنا، ها هي كتكون هنا، هي اللي كندخلو فيها الخيط ديال ال surjet. فاش كيدخل من هاد الجهة هادي كيدور مع هنايا، ها هي حليناها. دابا هذه هي اللي كتكون فيها المشكل، هذه هي اللي فيها المشكل. هذه دابا شنو غادي نديرو ليها؟ غادي نقبطو واحد الطورنوفيس ديالنا وكنحاولوا اننا نزيروها بحال هاد الشكل، كتزيروها غير بالقاعدة باش انها تجيب الدورة، انها تزير مزيان. وكنردوها لبلاصتها عادي، كنمسحوا هاد البلاصة مزيان اللي يكونوا فيها خيوط ديال ال surjet، وكنردوها بحال هاد الشكل كيف ما كتشوفوا. وغادي نردو الفيسات عادي، ها هما كيف كتشوفوا غنردو الفيسات عادي لبلاصتهم. ها هو كيف كتشوفوا ال vis اللي صغيور بزاف. بطبيعة الحال هادشي كيبغي شي شوية ديال الدقة، مع صغيورين ما كيبانوش نهائيا. انا غادي نرجع لكم من بعد ما غادي نركبو باش ما نطولش الفيديو، غادي نركبو ونرجع لكم من بعد ما زيرتهم. بطبيعة الحال كيف ما قلت لكم هذا الصغير هو كيتزير حتى التالي ديالو، كيتزير مزيان بحال هذا الشكل، وهذا كنزيروه ولكن في نفس الوقت كنخليوه مرخوف شوية عادة باش كنركبوا هاد الخيط ديالنا ديال ال surjet، وكنبقاو كنريغلوه في الماكينة ديالنا. كيكون في واحد الحد وحنا غاديين وكنزيرو فيه حتى كيتريغل لينا الخيط ديالنا. ها هو دابا فاش قديتو، ها هو تزير، ما بقاش كيخرج ليا الخيط بزاف كيف كان في الاول، وتصلح له هذا المشكل. ها هو تزير دابا مزيان، غنزيد نزير، ها هو غادي نزير مزيان. بهكا غادي تكونوا ريقلتوه ويخدم معكم مازال مده اخرى. حيت بعض المرات غير هاد الريشة اللي كتكون هنايا هي اللي كتكون مشكل وكتكون ترخفت، وداكشي اللي كيخلي السورجي يبقى دائما مرخوف، واخا تزيرو ال vis كيبقى مرخوف، كيكون غير من هادي. هذه هي الطريقة البسيطة ديالها، جربوها وان شاء الله غادي تنفع معكم وما غاديش تبدلوا la boîte canettes ديالكم. ومرحبا بتساؤلاتكم في التعليقات. اللي كتشوف القناة لاول مرة ما فيها بس، الا كانت مهتمة بالتطريز والطرز دير متابعه للقناة وتفعل الجرس باش يوصلها الجديد وتستافد، وديروا بارطاجيوه مع الناس اللي كتعرفوا ولا بنات كتعرفوهم كيتعلموا باش تعمل فائدة ويستافدوا كاملين. ومرحبا.